حزين باينك هو ملا جو مع سفيان، لعبة وضحكة وتفكيكة. يلا يا أصغر فنان، امشي النغمة والموزيكا. تصفيقة قوية قوية. مرحبا بكم اليوم، مرحبا بكم الكل، مرحبا. حلقة جديدة من سفيان شو. واليوم عندنا زاد مفاجأة كبيرة كبيرة كبيرة. أنا سميتها حلقة خاصة. اليوم ضيفتنا بحر متاع غناء، ضيفتنا شهلولة ونموتوا عليها، شحرورة، وهي صوت لبنان كله. يانا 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 في حبيبي أقوى أقوى يا حبيبي يا مكان، وعلشانه نستقبلوا مع بعضنا الصبوحة. أهلا وسهلا فيكي، نورتنا، نورت تونس. أقوى أقوى تحية أكبر أكثر أكثر. صبوحة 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 صباح. مسيناكم مسونا عالبواب لاقونا، مسيناكم مسونا عالبواب لاقونا، ونزقفتوا كتير كتير بتكونوا بتحبونا، بتكونوا بتحبونا. أهلا وسهلا بالصبوحة، حلقة خاصة جدا اليوم. تونس نورت بيك يا حياتي. أنا بحب تونس من زمان كتير، غنيت كتير بتونس، بقرطاج، مهرجان المرجان، ما بنسى تونس في حياتي. أحلى شعب، أحلى ناس، تاريخك غني عن التعريف. الله يخليك. عنا عودة مع صبوحة بعد الإشهار. Sahara, c'est un rêve qui s'est réalisé. سهارة حلمة كبيرة في طفلة صغيرة، بدات في قلب أمها، كبرت حتى وصلت لبلاتو سفيان شو. من النهار الأول كي جيت في البلاتو باش نعمل figurant، خفت برشا برشا، وخفت لا يطاردوني وعملت غلط وكل شيء. وبعد الايامات الاخرى وكل شيء واستانست بالبلاتو وكل شيء، وليت ما عادش نخاف. قالت لي ماما رد بالك على روحك واشطح بالقديك، وقال لي بابا انا نحب راك في التلفزة وفرحان بيك، ونحبك تشطح بالكدا بالكدا بالكدا، ونحبك تقلد المغنية نتاعك، ونحبك كيما علموك بالضبط. نفرح كي نجي هون. I still believe. time. شو هذا؟ قولوا له عليه عرقتني نشرح كيفك. اي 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 شو هكا؟ عملي عاود لي. Oh baby, baby, I was I supposed to know that something wasn't right here. Oh pretty baby, I shouldn't have let you go. And now you're out of sight. Show me how you want it to be. Tell me baby, 'cause I need to know now what, because my loneliness. Merci. Merci. سفيان. سفيان. شنو هذا؟ بحذايا مدام ريم اللي هي ام بريتني. سهرة. Ça va؟ Ça va. محليك. عايش. Je suis très très fière de toi. Merci. سفيان. سفيان. Oui. عمي سفيان ما مسكينة عرق على خاطري، ما مسكينة ما مش محلاها. يا اخي هو مش محلاه زادا. محلاه محلاه. نحبك عزيزتي، نحبك برشا. حتى انا نحبك برشا برشا. مغرومة بالغناء وكله. مغرومة تشطح عندي وتشطح وكله. نشطح قد ما نحب. واو. وحافظة غناية أخرى؟ حافظة بالعربي زادا كان نحب. سمعني بالعربي. هاي هذه غناية ليهم، يا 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 يا، من قلب نحييهم، يا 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 يا، اللي عايشين لينا لا ريف ولا مدينة لولا رق يديهم، اللي عايشين لينا لا ريف ولا مدينة لولا رق يديهم، ويذوبوك الشمع ويخبيوا الدمع على عيون أهاليهم. الناس اللي تعاني نساتهم لغاني، هادي غنايا ليهم، هادي غنايا ليهم، يا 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 يا. صحيت سهارة، صحيت صحيت. برافو ميمة، bravo bravo سهارة، برافو عزيزتي. ما عادش انا فيا مش تبارك الله عليها. اكلك منين يا بطه، اكلك منين، وفراولتين في شفايكي حلوين حلوين. هاي لا ياسر الطفلة وتسلفتها من عند سبوحه. انا نحب نقول لها اللي هي رايعه برشا برشا برشا. الميزات اللي فيها كوني عندها خفه ورشاقه وخفه دم ولسان مطلوق، والكوريغرافي نتاعها هي والبنات عسل كيفاش مع بعضهم، وال costume نتاعهم قداش متناسق مع الغنية، والغنيه مواتيتها. donc نقول لك برافو ومحليك محليك. Merci beaucoup. نشوفوا راي ضيفتنا، ضيفه الشرف سبوحه. حبيبي سفيان كنت بتجنن فكتير. انت كنت كتير هايل وشجعت البنت كمان، كتير عندها موهبة. ملا موافقة عليكي طلب ايدك؟ موافقة عليكي طلب ايدك؟ طلب ايدي صحيح. زغرتوا يعني؟ انا الف مبروك سفيان. الله يبارك فيكم. الله يبارك فيكم. موافقة سفيان. نحيت لنا البلاصة. انا بحب التوانسة كتير يا حياتي، احلى ناس. والحلوة اللي غنت إن شاء الله تكملي وتضلي تطلعي فنانة عظيمة إن شاء الله. أنا بحبك كتير عليك خويا، كل شيء بالمكتوب. والله غالي يا حياتي لازم. وأنا كمان بحبك كتير. أنا حبيتك قوي. سفيان اطلب بيدها في ال live. شو إن شاء الله بدك قبلة. أيوه أيوه أيوه. قلبي مهضوم كتير سفيان بجنب. سفيان يا عيني على الرومانسية. قلها جيتك خاطب راغب في تونس. أنا جيتك خاطب راغب في بنت الحسب والنسب سبوحة. نشوفوا السبوحة موافقة ولا مش موافقة. بربي عايشكم نتعداو للروبورتاج بتاع الضيفة الأخرى خنتلاقيها بالعروسة. عايشكم. الله يخليك. فن الدربوكة يا الحناوي. يبداو بأدوار صغيرة، مرة تمثل معلمة، مرة تحكي قصة. والبداية كانت مع أختها فرح في الدار. أختي اسمها فرح وعمرها 4 سنين. أنا وليت نلعب معاها زعما أنا معلمتها، ولينا نلعبوا اللعبة هذيك كلها. وهي طويلة غنيتها برشا برشا برشا، ما تنجمش تقعد تسمعها. قلت له بابا مسكينة ميدة كيفاش تقعد تنجم تغني هالغنيات الكل. وقت اللي نقيس في الروبة جيتني مرتاحة بالكدا وجيتني مزيانة، وحسيت روحي اللي أنا وليت ميادة الحناوي ما عادش سلمى. شنو هالزين؟ سلمى ما؟ يا عيني يا عيني سلمى ومزيانة. ما تقوليش حفظتها زاد الغنية؟ اي حفظتها؟ اي. أنا نعرف باش يطلع صوتك خير من صوتها، ترى سمعني. اي كان يا ما كان، كان يا ما كان، كان يا ما كان الحب مالي بيتنا ومدفينا الحنان، مدفينا الحنان. زارنا الزمان سرق منا فرحتنا والراحة والأمان، الراحة والأمان. حبيبي كان هنا مال الدنيا عليا بالحب والهنا. حبيبي يا أنا يا أغلى من عينيا، نسيت من أنا الحب اللي كان اللي نسيته أوان من قبل الأوان، نسيت اسمي كمان، نسيت يا زمان على غدر الإنسان. ده والله زمان يا هوا زمان، ده والله زمان زمان يا هوا زمان، ده والله زمان زمان يا هوا زمان. الله الله يا سلمى الله. سي المرشد معايا يا سفيان. قدمه لنا عاد. سي المرشد والد سلمى، صحة بنتك. عسلامة سلمى. عسلامة. نحبك برشا برشا. واليوم محلاها روتك، ما نعرفهاش، طلعت مزيانة ياسر. وانت غنيت بالكدا بالكدا بالكدا، واهم حاجة يظهر لي اللي كان لك الشرف باش غنيت قدام هرم شامخ من اهرام الاغنية العربية اللي هي السيدة صباح. تحية للصبوحه. مدام صباح، رايك؟ حلوة كتير وحركاتها كتير كتير حلوة، وصوتها انه ان شاء الله بيكبر معها، لانه الصوت بيخلق صغير وبيكبر، فان شاء الله اذا حبت الفن. بس فظاعة كتير، وانت حدا كمان، يعني انت وجودك مهم كتير. يا حبيبتي يا سبوحه، ده انت حلوة والله، ده انت حلوة والله. صحيح، انا عندي زهره وعندي زهر يا حياتي والله. بعدني مقبولة مقبولة. جلول، البنية ممتازة في كل شيء الا في المغنى، معناها ما تغنيش، تمثل بالكدا، وما المغنى معناها مازالت يمكن لازمها تتعلم برشا. قالت باش تعمل موسيقى. اي تعمل موسيقى بطبيعة الحال، اما كشكل وك يعني ال playback ممتازة للغاية. وهذاك المطلوب هو والله. صبوحه في مفاجاة اخرى تترقب فينا مع المفاجاة الجديدة. المعجبين من حزرة الروحة من توا تتدرب على الاوتوغراف، عرفتوها باش تحلم. أنا نحب الساعة، نكبر الساعة ونقرأ على روحي ونجي الأولى وكهو، بعد كده نشوف. déjà تعرف روحك تحب وما تحبش. صباح على خاطر صباح مزيانة وكل كيفي، وميا تقرا على روحها وتجي كل يوم الأولى. نحس روحي الصباح على خاطر شعري طويل وأصفر ومزيان. شجاعة وما نخافش. أنا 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 في حبيبي أموت أنا، أموت أنا يا حبيبي، أموت أنا بلهيبي يا عذابي وحبيبي وحبيبي ما مريبي ولا شانو أموت أنا. وحبيبي ما دريبي ولا شانو أموت أنا. حاضر. بحبك، بموت فيك، اعطيني احاسيس، اعطيني مشاعر كمان، غني لي غني لي، عود لي الغنية، عود لي. يانا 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 في حبيبي اموت انا، اموت انا بحبيبي، اموت انا بلهيبي وعذابي لحبيبي، وحبيبي مدريبي علشانه اموت انا. صحيت صحيت. صبوحة الصغيرة. عندي زوز صبوحات، عندي صبوحة صبوحة. ساعدك يا سفيان، طلعوا لك زوز صبوحات في نفس النهار. نهار مبروك هذا يسمى. سفيان oui بحذايا ام صبوحة الصغيرة. ثالث صبوحة هذه. عسلامة عسلامة سي سفيان. مرحبا بك مدام صباح. عسلامة لجنة التحكيم الكلها. عسلامة جمهور. مدام ما قدمتلناش روحك. اسمي رابعة. شو عيطولك بالفرنسي؟ عيطولي quatrième. Quatrième boîte à vitesses. احكي لنا على بنتك، احكي لنا. بنتي تبارك الله عليها. عسلامة مايا ساعة. عسلامة ماما. برافو عزيزتي، حبك برشا. يعيشك. بنتي تبارك الله عليها مغرومة بالفن، تحب تغني، تحب تشطح، تعمل danse classique، تعمل تكتونيك، تعمل شنو اللي ما تعملش، تعمل موسيقى. شنو اللي ما تعملش؟ بنتها كمالة الأوصاف، جبنا قعدناها في لجنة التحكيم. هذوما يصلحوا لجنة التحكيم اللي باش نسمعوها توا، اش باش تقول عليها؟ سي جلول. الشكل فعلا الصبوحة بالضبط قدامنا. اي معناها عندنا صبوحتين. ال playback مش حافظة برشا، معناها اللي حافظت عليها. المغنى يلزمها تقرا موسيقى كالعادة، ونقول بارك الله عليها ويعطيها الصحة. جايس، عودة إلى جياس. الفومة موجودة، الشكل موجود، القالب موجود. أما يا مدام اللي سألتك عليه ناقصة، إن عندها شوية روح ناقصة غلوة. لازم يا جياس، لازم. يا سي عبد الحميد، وتعمل ال tectonique وتعمل ال électronique وتعمل ال sympathique وتعمل ال folklorique، أما شوية روح، اختم لها الروح شوية يا مدام. يا سي عبد الحميد سامحني. تفضل. بالنسبة للجمهور الحاضر وبالنسبة للغناء اللي غنيتها بنتي. نعم. وانتم قبيلة ما شاء الله عليكم طلعتوا وعملتوا شوية منها المقطع. ما هي سهلة بالنسبة لبنيه صغيرة. تختنا من السهل ومن الصعيب يا مدام، خذك شوية روح. يا ولدي جاي خذك ازرع فيها شوية روح. لا شوية تخاك، هذاك شوية تخاك وبرا. لا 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 يا سي عبد الحميد، يا سي عبد الحميد. لا لا بنتك ما شوية تخاك. بنتك قنبلة، تحب هكا. بنتك ما فماش كيفها. نحب هكا قبلها ولا بعد هكا. هي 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 هكا. لا عاد الله، خلينا نقولوا معاكم رانا، اسمعوا راينا شوية. باهي خلينا نشوفوا كوثر، ما نسكت يا خويا، خلينا نشوفوا كوثر. قلنا شوية روح، شوية فاح، شوية يا كوثر بربي قول لي انت. الشكل موجود، صبوحه بجمالها وباناقتها وبالرقه نتاعها، يعطيهم الصحة اللي عملوا لها الروبه ورشدي عبادها نتاعها بربي. هي اللي ياسر، وهي ادات غنية حلوة برشا برشا، يعطيها الصحة، يعطيك الصحة، برافو. نشوفوا ويا ريت انا برجع صغيرة هيك. اوه يا ريت. سفيان تسمع الكلام. مدام رابعه عندها والله حبيتها كثير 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 مثل القمر، بس بعدها خايفة شوي هلا بعمرها اكيد، بس كثير حلوة حياتي يعني. الله يخليك. مدام سباح، مدام سباح، انا نحب نقول لك اللي انا محظوظة وبنتي محظوظة كثير اللي انت موجودة بيناتنا في تونس وشرفتنا، وماذا بيا نبقى نغني معاك مقطع انا وبنتي زي العسل. يا حياتي اللي انت زي العسل ما شاء الله عليك. عندك الميكرو وهي عندها الميكرو. انا اتمنى كل فنان يصير بعمري ويبقى هيك ان شاء الله. إن شاء الله. مع بعضنا، مع بعضنا زي العسل، ترى مع الجمهور ومع الكل زي العسل. هاي قابلت كتير فرشولي عشان الورد حرير، وشفت كتير ولا شفتش زي حبيبي أمير. قابلت كتير فرشولي عشان الأرض حرير، وشفت كتير في البعد عشقة، في القرب عشقة، في البعد عشقة، في القرب عشقة زي العسل. برافو لصبوحه. يعطيك الصحة مدام، انت وبنتك جو كبير عملتوهم لنا. وتوا مفاجاة اخرى باش تشوفها ست صبوحه. الياس بن ناصر، كلود فرانسوا. كي كنت enceinte في sixième mois كنت نحط les écouteurs على كرشي ونسمع musique classique. علاقته الموسيقى بدت على بكري، سمعها هو جميل على بلاتو سفيان شو، غنى هو عمره 8 سنين. من كنت نعرفش نشطح، وبشوية بشوية علمتني ماما. Ça s'en va et ça revient, c'est fait de tout petit rien. Ça se chante et ça se danse et ça revient, ça se retient comme une chanson populaire. L'amour c'est comme un refrain, ça vous glisse entre les mains. Ça se chante et ça se danse et ça revient, ça se retient comme une chanson populaire. نحب نجي هوني ونحب نشطح. قلت لبويا في ساعة قبل ما تفوتنا الكار. Feel the music. Feel the music. أنا عندي ثقة في نفسي وحاسة روحي منتجة. Voile sur les filles, barque sur le Nil. Je suis dans ta vie, je suis dans tes bras. Alexandra, Alexandrie, Alexandrie où l'amour danse avec la nuit. J'ai plus d'appétit qu'un barracuda. Je boirai tout le Nil si tu ne me retiens pas. Je boirai tout le Nil si tu ne me retiens pas. Les sirènes du port d'Alexandrie chantent encore la même mélodie. Oh, oh, la lumière du phare d'Alexandrie fait naufrager les papillons de la jeunesse. Les sirènes du port d'Alexandrie chantent encore la même mélodie. Oh, oh, la lumière du phare d'Alexandrie fait naufrager les papillons de ma jeunesse. هاي دورني دورني. نقدم لكم كلود فرانسوا، ولا نقدم لكم تبارك الله عليه، تبارك الله عليه سفيان. وجدي le clo-clo en version mineure. هاي سيدي وريني شكون سفيان بحذاك كلو كلو وانا بحذايا ام كلو كلو. oui مدام ألفة، شنو احوالك؟ عسلامة، ça va ça va. لاباس. اش قولك في ولدك؟ فرحانة. سفيان oui، انت راهو عندك الاختيار، تنجم تحكي مع ألفة اللي هنا ولا تنجم تحكي مع ألفة اللي في الجمهور. ويني ألفة الجمهور ترى؟ عندك توامة. نفس الألفة هنا وغادي فرد وقت. توامة. يعطيك الصحة توامة. مرحبا مرحبا. قدموا لهم تحية، كلو كلو عنده زوز أمهات. مرحبا بيك. نرجعوا للنسخة الأصلية سفيان. نرجعوا للنسخة الأصلية، تفضل. أمه طالبة منه طلب صغير راهو سفيان. ترى سمعني. غني لهم دافيد جيتا الياس. دافيد جيتا راي شوية منها ترى. دافيد جيتا. You've got me down and I fight love and plane. Love don't let me go. You've got me down and I fight love and plane. Love don't let me go. Don't let me go. كلو كلو هسه هسه على تكتونيك هسه. غني غني. You've got me down and I live love and river. You don't let me go. You've got me down and I live love and river. Don't let me go. You've got me down and I live love and river. Don't let me go. You've got me down and I fight love and flames. Love don't let me go. You've got تصفيق تصفيقة تصفيقة كبيرة. برافو. نشوفوا لجنة تحكيم توا. سي جايس. ايوه يعطيك الصحة مدام، أنت قلت كلمة حلوة ياسر، قلت الجماعة خدموا والخدمة كبيرة ياسر les chorégraphes، واحنا باش نطلبوا من سامي الفهري كوننا نخصوا زاده جايزة الأحسن كوريغرافي، على خاطر ولدك اليوم اشتح أكثر منه غنى. برافو. جلول جلول جلاسي جلول. رقة بنا فن التحافة الشاب من كلود فرانسوا بصراحة. oui bien sûr. نحبه برشا. bravo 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 bravo. كوثر كوثر باردي. ياسر ياسر نقول له برافو على خفة الدم نتاعو وعلى حضوره الحلو، وكيف كيف على الرقصة اللي عملوها مع بعضهم ياسر حلوة. ضيفتنا العزيزة. بدلته لونه كثير حلو أول شيء، وهو حلو وقلد منيح، إذا بيكمل بفتكر إنه لأنه مثل قمر بينجح يا حياتي. تصفيقة كبيرة. مازال ست صبوحة، مازالت المفاجآت، وتوا نتعداو للمفاجأة اللي بعدها. اسمي أميمة، لقبي بالحرب، نحب نولي star. ما تعرفش سلمى اللي هي صغيرة وتخمم تولي فنانة، أما من هنا لهيك الوقت عندها برشا حاجات أخرين باش تعملها. les stars ديما يبداو محبوبين ومزيانين برشا ويسافروا برشا. أنا نحب نولي star باش نولي نجم نعمل برشا مكياج نولي مزيانة. تاكلوني بالواحد بالواحد، شنو وصيتكم؟ لازمنا نضحكوا، وثاني حاجة لازمنا نشطحوا. وما تنساش انت كيفاش باش تشطح، باش تبدا مقابلة الكاميرا، ما تدورش على جنب. باهي عزيزتي، صحيتي. كنت خايفة من الأول، بعديك استانست وليت ما عادش نخاف. أنا لا جاي أقول لك. ما شاء الله. اش قولكم فيها؟ واو. ها؟ هاي تو باش تسمعني الاغنية من صوتك. يلا بقى. انا لا جاي اقول لك ارجع اسمع، علشان انا صبري قليل، كل مرة تهرب قرب على ايه، انت مسهرني الليل، انت مني روحي عمري عقلي، وسايبني بقلب علي، ياللي حبك انت مغلبني معذبني موريني الليل. وجدي وجدي oui بحذايا امير. oui خو شيرين. مرحبا. شنو احوالك امير؟ لاباس. ياك صغرون. vraiment vraiment عجبتني، تفاجئت انا بالحق، خاطر سنستنا من هي صغيرة حشامه وفرحت لها بالكدا، خاطر هي ملي نحن صغار تقول لي نحب نغني بالحق في ميكرو حقيقي. عجبتها الفرصة. vraiment vraiment عجبتني. عجبتها الفرصة. عجبك ال look، عجبك الاداء، عجبتك كيفاش غنيت، كل شيء عجبك، فما حتى مشكل. اي فما حتى. في الدار تعبك ولا ليه؟ لا لا باهي. يا ابوك ما قاليش هكا، انا راه انت وياك الفار والقطوس. ما لازم هذوك اخوات، اما من قبيلة يا وجدي نرى في سي جلول وسي قياس يشطحوا عاملين جو تفاعلوا مع الاغنية. ماذا بيا نشوف رايهم قبل لك الهيجة. هيا سي جلول. هي الجو حلو ياسر، عملته playback حلو ياسر المطربه اللي غنت لها، والبنات زاد ما قصوش، ما حلوين برشا، مسراره برشا هي في وجهها. الموسيقى لا، معناها المغنى لازمها باش نعلموها شوية ان شاء الله. ان شاء الله حلوة ومقبوله ومهضومه كما قالت ست صباح. لازمك تتعلم الموسيقى قال لك. هيا سي جلول. هيا حلوفه. عليه ماضيه سنجره نتاع هدان هدود وتحفل الجو بتاع العائلة هكا ولا، وتدخل تعمل شوية بلبيز وتنحي شوية قلق وشوية. اما بنتي ننصحك تبع الرقص واختاك بالغناء. لازم هذاك راهو لازم، عمره ما يتعدى هكاك، يلزم يفوحها. ترى نشوفوا كوثر. ترى لا حلوة برشا، فما حضور حلو، فما تبع ال playback مليح، حلوة خفيفة الظل، حلوة برشا. هيا ضيفتنا صبوحه. كل شيء منيح، يعني هالاجيال عايشه بامان وبحب وبسلام، اكيد لازم يطلع منهم هالاشياء الحلوة كثير. تسمع الكلام الحلو يا ولدي، الكلام الزين ما يطلع كان من عند الزين. سفيان نحب نسال امير انا، زعما تربح ولا ما تربحش؟ والله هي العبرة في المشاركة. الرئيس زين العابدين دوم عزك، كل الشعب ببلادك يعزك، ومازال حلو حلو حلو. تحية أقوى يا جمهور للتاريخ اللي معانا. يانا في حبيبي أموت أنا، أموت أنا بحبيبي، أموت أنا بلهيبي، يا عذابي وحبيبي وحبيبي ما دري انت ما علشان اموت انا يا خليونا في شو. يانا يا ولدي خليوني نخدم روحي، خليني نعبر عن الحب. يانا يا تعبني، يانا يا سايبني للعذاب، يسهر عليا والسهر يتسلى بيا، لو صحيح داري بيا، ليه بتتلفت عليا، واما بتقابلك عينيا، ليه بتهرب من عينيا، واموت انا بحبيبي بسفيان. سفيان اموت انا بحبيبي، لعذابي وحبيبي وحبيبي ما دريب، علشان اموت انا. Publicité. صغير. أغنية صعيبة أما فرات مش من نوع اللي يسلم وعالربح عمل. أمها قالت لي علي رياح عينيه زراق كيفيات. تغزر العباد، تغزر الجمهور، تغني الأغنية اللي تحافظها par cœur من غير ما تحشم، d'accord؟ أنا كي طير في وكري نغني، عايش في خير شكون أحسن مني. الغناية مش نغنيها مع لينا وهي مش تعرف تشطح وأنا مش نعمل كنين. أنا اليوم جاي وناوي باش نربح. بيت الشعر لهيه عالركوبة، بيت الشعر لهيه عالركوبة، بيت الشعر لهيه عالركوبة، بيت الشعر ليه عالركوبة. عايشين فيها اتنين، عايشين فيها اتنين، عايشين فيها اتنين، عايشين فيها اتنين، عايشين فيها اتنين. آه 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 عايشين فيها اتنين أنا ومحبوبة. عايشين فيها اتنين أنا وهي، والباب يالو أنت الزربية، جيرتنا دايرين بها وبيا، جيرتنا دايرين بها وبيا. ما تجيت ناس إلا تكون محلوبة. قلبي غني عليك، غني غني قلبي يغني عليك يا محبوبة. عايشين فيها اتنين، عايشين فيها اتنين، عايشين فيها اتنين، عايشين فيها اتنين، عايشين فيها اتنين. آه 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 عايشين فيها اتنين أنا ومحبوبة. هيا زد علي، هيا تفضل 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 بحذايا زد علي، تفضل تفضل. مرحبا زد علي. مرحبا. مرحبا. واسمك الحقاني زد علي ولا شو اسمك الحقاني؟ فرات. فرات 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 وزد علي زاد. اما علاش اي زد علي جيت من الكيف انت؟ اي. هاي نسلموا على جماعة الكيف الكل. قولوا لهم هكاك باي بيونهم جماعة الكيف. نعرف خويا تعبناك وجيت برشا مرات وحضرت روحك وال costume. تو هذوما قضية هذوما قضية. ثلاثة. مالاش بيك تعمل هكا في اثنين، لازم في الكيف تقولوا هكا اثنين. يزور لي قريت لي حسابي، عايشين فيها اثنين انت وانا وهي. ها؟ قريت لي حسابي. سفيان. oui. بحذايا مدام ريم ولدت احترت باش نسميه فرات ولا سيد علي. نحب نقول فرات يعطيه الصحة خاطر حشام برشا، واللي فات اللي هو جا وقف على scène déjà حاجة كبيرة، يعطيك الصحة بابا. ربي يفضله لك مدام. سفيان. oui. امه تعرفش قالت لي؟ قالت لي الناس الكل يقولوا لها يشبه المهند، خلينا نشوفوا راي الجمهور. شب المهند. اجرك العيدين. مدام ولدك طلعت بارك الله عليها شب المهند. شب المهند. ايه. تحب تقول له حاجة أخرى ولا تطلب منه طلب؟ فرات. نغنيو شوية مالوف فرات. هيا تراه سمعني. هي أليف يا سلطاني والهجراني واني أليف باء بليت بنظرة تاء تهيا نجمة زهرة ثاء ثلاثة في حضرة جيم جرعا سلطاني والهجران كواني أليف. يظهر لي ناخذ لجنة تحكيم مادام سخونة. هيا شنو الجو تراه عندكم؟ عندك ياسر حلو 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 برشا برشا برشا، ومحليها البراءة نتاعو ومحليها والزين والعين الزين هذاك في الحاصل مزيان ياسر ياسر وقبول، وال playback أداه بطريقة حلوة ياسر. وقرا لي حسابي في ال playback عايشين فيها اثنين، وخاصة أنا وهي ذيك حلوة ياسر. أنا نخمم على الخيمة ترفعني ولا معاهم. يعطيك الصحة بابا، يعطيك الصحة. هيا جلول. رجعنا للزمن الجميل نتاع الأغنية التونسية، السيد علي بأناقته بظرفه وبالزين الغالي اللي في فرات تبارك الله عليه محلاه. وزيد نحب تصفيقة كبيرة المحبوبة اللي في الخيمة شنو الطيب. جايز شنو قاعدة تطيب لنا؟ جايز قاعدة تحرود في فيم جيري. جايز شنو جايز؟ ميت مقفول يا جياس، كان خبز شعير بالرحى من غادي. ايش قولك سي جياس؟ هذايا فرات وواد بلاق وواد مليان وواد مشردة بكلهم يجريوا في عروقه. الله الله الله، حاجة تعمل الكيف يا مدام. بالاخص قلت اللي قاعدة تعلم فيه في المالوف اللي هو من الركايز نتاع مش نتاع الفن بركة، حتى نتاع الكلام المنمق المزوق. يعطيك الصحة وربي يحفظه لك. عايش صبوحة. باش نسأل صبوحة قبل كل شيء. أنا طبعا بشكر إدارة التلفزيون على هالعمل العظيم وهالأطفال كيف إنهم كلهم بدعوا كويسين الحمد لله. اسم الله عليه، يعني ما كنت مصدقة رح يغني هيك، قلت إنه صغير. الله يعطيك العمر وبتجنن وقمر. عايشك على حضورك معنا مرة أخرى. قل لي أنت الفنان بتاعنا الكبير ويخلينا التوانسة على استقبالهم وحبهم. أنا لي 20 سنة ما جيت على تونس. 20 سنة من اللي جات لتونس. هذه هي المرة الثانية تجي. كنت غني بمهرجان المرجان وبقرطاج، وكنت كثير كانوا يحبوني كثير كثير، والحمد لله التوانسة ما بتغير. احنا نحبوك لتوا ومازلنا نزيدوا نحبوك. انا بس شوف حدا تونسي شوفني انا كيفاش نحبك، تونس الكل تحبك كيف. هما الحقيقة التوانسة لما بنشوفهم برا كثير عندهم احترام وكثير ناس يعني تصرفهم في كرامة وفي احترام ورقي وفي برشا حب، بحبهم كثير. أنا حتى احنا نحبوك. مرة كنت بأمريكا، مرة كنت بأمريكا وشفت رجال واقف برا قال لي أنت صباح؟ أنا من تونس. إيه مرته قعد باوسه وإجت مرته، ولا شو عم تعمل؟ يا أصفى عمرك. قلت لها أنا صباح اللي بغني. قال لي هيدا أنت، فإذا الليلة تعشي عندي. فاتت على خير. سامحوني يا جماعة، سامحوني عايشكم ربي، خلينا ناخذ شوية راحة. عييت ياسر، عييت. هاي جا بحذي، هاي خويا، هاي يقعد بحذا محبوبتك وانا نقعد بحذاكم. هاي يا خويا، عملوا لنا كويس تاي، كويس تاي. الله الله، قلت لكم احنا ثلاثة ولا يا ودي؟ احنا ثلاثة عايشين فيها اثنين، انا وهما. يا وجدي ذاك الروبورتاج. سفيان عندك الروبورتاج. شارك معنا في حلقة اليوم بريتني سبيرز. forever. نسيت اسمي كمان ميادة الحناوي. السلام على قدر الإنسان والله زمان الهوى زمان والله زمان الهوى زمان ومتناهي بلهيبي صباح يا عذابي وحبيبي وحبيبي مداريبي ولا شانو أموت أنا. كلود فرانسوا. Du phare d'Alexandrie fait naufrager les papillons de la jeunesse. على قد ما بسهر شيرين. عايشين فيها اتنين، عايشين فيها، والفنان علي الرياحي. عايشين فيها اتنين. آه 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 عايشين فيها اتنين أنا ومحمود. عمرك تطرب. شكرا شكرا، الله يفضلك، الله يخليك. احنا فرحانين بيك اللي جيت وانا كمان كثير. ربي يفضلك كثير كثير يعني. عيشك. بس حكوني دغري قلت لهم وافقت على طول. عيشك عيشك عيشك. وتو باش تقعد معنا حتى نشوفوا شكون اللي ترشح. والله يلا تفضل ومرحبا بيك. ازيكم؟ تصفيقه تصفيقه. تفضل الله يخليك. هيا الصغار هنايا كالعادة، هيا كالعادة كالعادة هنا. هيا وجدي وجدي ال cadeau ات وينو؟ هو هما جاو les cadeaux هذوما مهديين من عند ماتيرنا. وجدي فيها مصلي عني بيك كل مرة ماتيرنا زدنا في ال cadeau ات، ولكن توا جا الوقت الحاسم باش نختاروا شكون اللي باش يترشح معنا للنصف النهائي. توا اللعبة في يد لجنة التحكيم. لجنة التحكيم هما اللي باش يقرروا بعد الدراسة والمداولة والبحث والتمحيص والتفصيص. ارتأت بحضور الفنانة القديرة السيدة صباح من جبال الأرز بلبنان، تحية لها. ومن قرطاج عليسة تحية إلى سور بلدها القديم. وبهذه المناسبة لا يسعني إلا أن أشكر كل القائمين على هذا البرنامج وكل من جا وهنانا وقللنا واستدعانا. سفيان ولا دور ردوا سفيان بعد هالديباجة القصيرة هذه قصيرة واختلافنا في الآراء، ثم تقابلنا في الآراء، ثم طرح ما طرح منهم وبقى ما بقي منهم بعدما شيح لنا ريقنا. إجماع يا سفيان ترشح الفنان الموهوب ذي الصوت العالي والحنجرة اللبقية الشهية. شكونوا؟ أول مرة اللجنة معناها نتفقوا على حد اللي هو اليوم زعما علي الرياحي. حسين كاين هو.